شوفوا طريقة الكابلي. بسم الله. فوق السمن بصل، بوهات، ثوم، زنجبيل. حطيت اللحم، برتقال، بشرة برتقال، طماطم وصلصة، عصير ليمون، زعفران منقوع في موية كادي. نترك اللحم يستوي. بهارات مطحونة وملح، بطاطس وفلفل حار. بستخدم رز تاج الهند بسمتي أبيض هندي طويل الحبة، طبعا درجة أولى. أسلق الرز نص سلقة. زعفران منقوع في موية كادي. نتركه في النار هادئ من 40 دقيقة إلى ساعة. ما شاء الله. شوفوا طعم وريحة الرز حلوة وما ينكسر.